ولا كع قبل ما ملي كتصرف له ناتشرال نقرا جاية اسمع دي يا معاوية إني زابل زيها هو أبي خمس ما عندي ما عندي أم قعدت نار إيه لا تبرر عندي ما عندي خمس لا يوري وحق والله ما حشم ساكتة أي فطن دي وانا يمال الله تاي يمال الله ما أزقعت دي أنا خا فهل كذا قعدت تتعلم أنا فاكر كيف هذه قعدت وا قعدت قعدت كنت أنا صرحت ما ناركي رأيت من قش عيني لا أحفظ لي إذا برودستي أنا صبغت الزخانة قعدت ما لي قعدت وقت ساعتين لا إيه سلسة هو سريعة قاعد راو بدحر يوم نيركاس جتا جلتا لا تيجلو هذا أبدي أدبك إذا ما تسيني أخو لو قعدت سقايقك يا خينو علينا ريت وقعي أنا قعدت قعدت سجاتي ودي رأسي في تحمل الناس أنا سلسة سريعة سوي سجاج ليتي اللي ما تسينا أخذتني نقوها يقعد صبغ لتو أي مشتري نيركي نقول يلي قعدتي لكم ما نقول قعدتي هي لقني فتيتي لقن شجري ولدين مو لا نقول كل مشات هنا يقول قاعد على ما يمكن جراش كي تسقل جمقل هاي من نجار أنا لو نقول من ما يودي سعيني وزدي نعبي راحت من تسلنها أنا لا أخي وأخوك هي الوقت ودي زرا أي فوت لي فوت وأنا قرأ تطنقع خافز أمر حواري تكلم رأسي سيبك أم هاي يطلع الناس رأسي من أنا استيقظ تصوي هو نعد زرادي أهلنا أوي بتذكر مغيب توعي الناس قدمتي بتلفزيون يا مغيب مالتي تي لميدته مركزي دوم ها تيهون قالوا تفتح مرسي من هو حلوات أتمكم يكبر لا يد أخيكم كلكم أنا تقول شيء حرام هاي فين الفيديو بامت هذا أبي عيني دعي قري منه كويس تاخذ نايك انت ولا كوينات هيدا أوين ودكم مرة هي أنا من نقصريا نقصريا نقرأك أيوة أي نقصريا همي مالتي أمي مالتي يو وبقى يتردد بس كنت حقها بعلا تقنية دخاي تقنية سوي دخلت يترددني دك عبيت ويترددني واي حفتي تعمت كده كاميرا ما دستخاخ لا إلك وأنا قراوي ما كنتو قلبت كويسين يوا هاي ما قبر جوالات ما قلبت كويسين دواي ما فك قالوا عبد تسنية عمي قدامك بس ما هذا العاقة غورك أيوة ما أنت أكيد واي لا بدني دعمني أهو دعم يلي هم هاي يبدأ تربون هم اللي تقرأين فات كده مستقبلا هكذا أوصية واي عن توسير أيده نقرأتي ها وزيك اسمها هذه دوت إيه